بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. السلام عليك يا سيدي يا خير خلق الله. السلام عليك يا سيدي يا بشير. السلام عليك يا سيدي يا نذير. السلام عليك يا نبي الرحمة. السلام عليك يا نبي الأمة. السلام عليك يا أبا القاسم. السلام عليك يا حبيب رب العالمين. السلام عليك يا سيد المرسلين ويا خاتم النبيين. أشهد بأنك يا سيدي يا رسول الله قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وجاهدت بالله حق جهاده حتى أتاك اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر. اللهم صل وسلم وبارك على صاحب